السلام عليكم ومرحبا بكم معايا اليوم. ان شاء الله نتمنى انها لا فيديو اللي فاتت عطات لكم وافادتكم وعطات لكم معلومات مفيده. دونك هذيك لا فيديو لازم تفهموها وتشوفوها قبل ما تروحوا ديروا دوسي. كي تفهموا هذيك القضيه تما هنا تقدروا تنتقلوا للمرحله الثانيه، وهي تحضير الملف وايداعه لدى المصالح المختصه. وفي الفيديو تاع اليوم انا راح نوضح لكم بكل بساطة كيفاه تقدروا توجدوا تحضروا الملف، وما هي النصائح اللي نبدها لكم، وزيد وين لازم تحطوه، واش المصلحة اللي لازم ديبوزيو فوتر دوسي. دونك الحالة الأولى اللي نقولها لكم، اللي نفهم لكم، هي على الميلاد، على كما يقولوا على ناسيوناليتي. يا خاطرني نقول لكم باللي الجنسية هي وثيقة الجنسية لو سي ان اف، سيرتيفيكات ناسيوناليتي فرونسيز. هي وثيقة بسيطة المنال، وما عليك إلا أنك تقدم ملف يكون بيان ديتايي، ويكون ملف كما يقولوا بدون أخطاء، ما لازمش تغلطوا ولا تنسى أي وثيقة. تقدم الطلب يعطيوك الجنسية بدون نقاش، إلا فيما حالة إذا كان الملف ما فيش الوثائق المطلوبين، ولا ان كاب بارا كيما يقولوا. ولكن واش راني نشوف في الجزائر حاليا، وحسب كيما هضرت مع الناس وكما تناقشت مع اشخاص، سواء من الشرق سواء من الغرب سواء من الوسط، راني شفت بلي كاين واحد الفيلم واحد، ما كاينش دو فيلم، كاين ان سول فيلم اللي راه يدور في الجزائر. انكم كي تسمعوا الجنسيه وتهضروا على الجنسيه انها حاجه كبيره كبيره، وللاسف كاين جماعه يستغلوا هذه النقطه ويكبروها غير جوست باه ينصبوا على الناس. مؤخرا راهي خرجت كما يقولوا مجموعه من مختلف المناطق، ما كان لها نسمي الولايات، راهي تقول باللي تقدر تخلص راهم يتعاملوا عندهم دي كونفونسيون افيك دي زافوكا جويف، يعني شوفوا لهذه الدرجه وين وصلنا. يديروا لا ريفيرونس بلي زافوكا جويف، زعما لي زافوكا جويف هما الصح. انا في فرنسا شوفوا الناس وين وصلت، والناس تصدق يسمع جويف خلاص دونك كان جويف عنده النفوذ في فرنسا، عنده ما كان ما عنده لا نفوذ لا والو، منهم لي زافوكا الاخرين. غير هني روحك. والناس هذو ربي يهديهم، توجور نقول ربي يهديهم. ونزيد نقول مش ابار هذو كاين الناس اللي عندهم دي بيرو، سوا دي بيرو دافير سوا دي كريفان بيبليك سوا دي كونسيي، يستعملوا نفس الفيلم كيما يقولوا. واش راهي تهضر في الشرق راهي تهضر في واش راه كيما راهم يكذبوا عليكم في الشرق، نفس راهم يكذبوا عليهم في الوسط، نفسهم راهم يكذبوا عليهم في الغرب. تقول راهم قاريين من مدرسة واحدة، تقول عندهم مدرسة سبيسيال يقراوا عليها ويتعلموا عليها ويجيو يهضروا لكم نفس الكلام. ولكن تأكدوا باللي الجنسية الحاجة اللي صعيبة فيها هي انك تجيب دليل باللي جدك راه يستفيد من القانون المشترك، ولا تجيب دليل باللي عنده لا ريكونيتيف. هذه هي اللي صعيبة. ما قبل تسمى المرحله اللي قبل ما ديبوزي لو دوسي، لا بريباراسيون دو دوسي سهل. بقات وثيقه واحده سي لا بلو ديفيسيل، هي لو دوكري او بيان اكت دو نيسونس دو ريجستر اوروبيان او بيان لو جوجمون او بيان لا ريكونيتيف. هادو هما اللي صعاب، صح راني معاكم. هادو كي تتعبوا عليهم وتجريو عليهم وتخلصوا ناس اكفاء ويكونوا يستاهلوا صح يجريو لكم وما لقاولكمش، ماشي خساره باسكو راهم يجريو لكم على الصح. اما اذا كان تخلصوا به يدير لك دوسي ناسيوناليتي ويوجد لك ملف وهذه الورقه ما عندكش، هنا راك تكذب على روحك يا خويا، ولا راك تكذب على، واذا كنت كاتب راك تكذب على الناس. دونك قضيه طلب الجنسيه قضيه بسيطه جدا، ونعطي لكم كيفاه اليوم ديروا. دونك الحاجه الاولى اللي نروحوا ليها يا جماعه، نروحوا نشوفوا الملف المطلوب بكل بساطه. انتم سيدي ما نهضروش لا على قانون لا على ماده اليوم لا على حاجه، نشوفوا هذه هي الوثيقه. قال لك هذه الوثيقه الجريفيون شاف واللي منحتها مصلحه الجنسيه، سيرفيس دو لا ناسيوناليتي دي فرونسي ني ايتابلي اور دو فرانس 30 رو شاتو دي رونتي انسي دو سويت. هذه هي. قالوا لك دي عطينا هذه لا ليست، عطينا لا ليست هذه نعطيوك الجنسيه. متخصص وثيقه من الوثائق هذو ما نعطيولكش الجنسيه. علاه ما راك تظل اونفا لاس بريف جو. هنا توجد ان اكت دو نيسونس دو لانتيريسي، الوثيقه الاولى. بون لوكال كونفورم ما كان لا تشوف فيها باسكو ما عندها ما دخلها. دونك ترونسكريت
وديليفري بار لو سيرفيس سنترال. الناس اللي عنده باباه دار ناسيوناليتي وتم تسجيله تسمى ديكلارا بلي مزوج عنده دراري في الجزائر، وهذوك الدراري تم تسجيلهم، دونك تجيب لا ترونسكريت كما نقولوا على بالك مسجل عندهم في سونترال سيرفيس تاع نونت. فوالا اكت دو مارياج دي بارون دو لانتيريسي، شهاده الزواج تاع الاب والام، و اكت دو ريكونيسونس باترنيل ماترنيل. هذا ما يخص الجزائريين، هذا راه يخص الناس اللي راهم عايشين اون ميناج في فرنسا، يعيشوا في زوج، هذو اللي ماهمش مسلمين على كل حال، ومن بعد يولدوا طفل وهما ماهمش مزوجين، واش يديروا له لا ريكونيسونس تعادل لو مارياج، لا ريكونيسونس تعادل المارياج وتعادل الاكت دو نيسونس تاعو بعد تعادل. دونك كوبي دو ليفري دو فامي تاع المعني بالامر لانتيريسي، دي بارون دو لانتيريسي، دونك دير فوتوكوبي دو ليفري دو فامي تاعك انت، وتزيد دير فوتوكوبي دو ليفري دو فامي تاع الاب والام. acte de naissance des parents de l'intéressé. هنا قالك avec mention date ou âge ما تشوفش فيهم، انت دير acte de naissance تاع الاب وتاع الام نيميرو 12، وفيها مكتوبه الاب تاعو، مكتوبه الام تاعو، مكتوبه اذا كان زوج مع الام تاعك، مكتوب كلش. دونك سا سير ريان تما ما كان لا تشوفوا، لا انا شوفوا المهم، نعطيكم انا المهم. acte de mariage de l'intéressé في حالة ما اذا كان راك مزوج تعطي لهم شهاده الزواج، اذا كان مزوج بيان سور تعطي لهم شهادة ميلاد تاع الزوج، إذا كان المعني بالأمر امرأة تعطي شهادة ميلاد تاع الراجل تاعها، وإذا كان المعني بالأمر راجل يمد شهادة ميلاد تاع الزوجة تاعها، و أكت دو ديسي إذا كان في الحالة الكونجوان الزوج ولا الزوجة توفات دير لهم شهادة الوفاة تاعها، ولا إذا كان طلقة ولا سيد طلقها دير شهادة لو ديفورس، أكت دو ديفورس. هنا ما تشوفوش فيه باسكو هذا ما يعنيناش، بويسك لا بلوبار كاع اللي راهم يطلبوا بالجنسيه زادوا في الجزائر، كبروا في الجزائر، تزوجوا في الجزائر، دونك سا سير ريان نهضروا على الاخر. هذو يعني شريحه اللي الناس اللي تزوجوا اللي ولدوا في فرنسا زايدين في فرنسا، ومن بعد نعطيكم من فيديو على الناس اللي زايدوا في فرنسا قبل وبعد الاستقلال. دوكا نهضروا على الناس اللي راهم عايشين في الجزائر كبروا في الجزائر. دونك ديكلاراسيون دو ريكونيسونس، هايليك يا خوتي تبعوا، عندك وحده، عندك زوج، عندك ثلاثه، عندك اربعه، عندك خمسه، هذو لازم يتوفروا فيك، ماشي في خمسه مي على الاقل وحده لازم تتوفر، وحده لازم تتوفر، وحده على الاقل. مثلا ديكلاراسيون دو ريكونيسونس دو لا ناسيوناليتي فرونسيز دو لانتيريسي، اذا كان هذا سي لا ريكونيتيف كيما يقول لا ديكلاراسيون بعد الاستقلال كيما فهمتكم في لا فيديو لازم تكون عندك هذه. لا عندك هذه ما تحوش على ثلاثه هذو سي بون، كمل الدوسي منا. ولا ما عندكش هذه تحوس لا دوزيام دوكري دو ناتوراليزاسيون او دو ريانتيغراسيون دو لانتيريسي، تحوس على الجد تاعك لانتيريسي الجد تاعك بيان سور ولا الاب تاعك، تحوس على لا ريانتيغراسيون تزيد تحطها، او لان دو سي اسوندون، يا اما الجد يا اما الاب، باترنال وماترنال نفس الشيء، ما كاش اشكال في فرنسا، ماشي كيما الجزائر اذا كان جدك من الام ما تسالش فيه الناسيوناليتي. علاه؟ باسكو حنا مسلمين الاصل تاعي كيما يقولون نتبعوا الاباء ما نتبعوش الامهات الخوال كيما يقولوا اسوندون. المهم مي في فرنسا اذا كان جدك من الام ولا الاب عندك الحق سي باراي. دوكري او جوجمون داكوزاسيون دو لا كاليتي دو سيتوانيتي فرونسيز دو لانتيريسي او لان دو سيز اسوندون، هذاك الدوكري قلت لكم كاين اللي عنده دوكري او جوجمون داكوزاسيون، يا اما من جهه اذا كان تم معني بالامر باينه، واذا كان الاب ولا الجد من الاب ولا الام ثاني تعطي لهم. هنا قال كارت ديدونتيتي، باسبور، ايماتريكولاسيون كونسولير دو لانتيريسي، هنا اذا كان راك كارت ديدونتيتي باسبور ايماتريكولاسيون كود، دونك تمد كارت ديدونتيتي تاع الجزائر، ولا عندك باسبور تزيد تعطيهم باسبور باسكو دو لانتيري اي سي بارون ميم سي دوكيمون سون بيريمي دوكيمون ميليتير فوتوكوبي، ولا عندك ثاني لي دوكيمون ميليتير فوتوكوبي زيدهم. مي ما تنساوش هذه النقطة راهي إضافة للملف، نقاط مساعدة ماهيش الأصل. سيرتيفيكات ناسيوناليتي كون بو اتر بريسيدون كي فو دير، هاد الشهاده اذا كان خوك دا جنسيا نسبه لنفس الملف تعطي لهم فوتوكوبي بايعرفوا كيف اخوك دا يسهلوا لك الامور. دونك لعب يا خوتي لو ماتش راه هنا ديمينو راهي هنا. اذا كان انت عطيت لهم غير لي دوكيمون ميليتير باسكو هذه دوكيمون ميليتير فوتوكوبي ولا هذو ما يفيدوكش، لازم هذه تثبتوا معايا، لازم هذه لازم هذه لازم هذه. وللاسف الناس اللي يجيبوا الوثيقه هذه كيبداو يفهموا لكم يقولوا لكم لازم تكون عندك هذه ولا هذه ولا هذه ولا هذه ولا هذه، والناس فيكم عنده لي دوكيمون ميليتير كيما يقولوا ينصب عليك بهذا الارتي
بهذه كارت ديدونتيتي، الوثائق اللي تم الاخر. ولكن هذا تاكدوا ديوها معلومه من عندي، هي اضافه، نقاط اضافيه وماهيش نقاط اساسيه. ميم هذه سيرتيفيكات ناسيوناليتي اللي داها بارابور لنا يقدر تكون تا الاول، دونك سي با اوبليغاتوار هذه تكون. مي هذه ولا هذه ولا هذه، ثلاثه هذو لازم واحده فيهم تكون، ما تكونش واحده فيهم ما تديش الجنسيه. زوج هذو اضافه لور، ما لازمش يدخلوا لكم ويبلعوكم يقولوا لكم لا لازم واحده من هذو كاع، لا واحده من ثلاثه. مي الزوج هذو لا ما همش داخلين، هذوك نقاط اضافيه ما همش محسوبين. تاكدوا يا خوتي ما همش محسوبين، ما كان لا يخرطوا عليكم بارابور لي دو زارتيكل هذو ولا الشروط هذو الزوج هذو، سي با لا بين. تراسيو ديروا فوتوكوبي، حوسوا عليها في الانترنت الاخر، ديروا فوتوكوبي وتراسيوهم، تروح لعندك يقول لك هذه ولا هذه، عرف بلي واحد بياكلك. هاهم ليك لي تروا هذو هما الاولين، لازم واحده منهم. مي الزوج هذو سي دي دوكيمون سوبليمونتير، با بلوس با موان. هذه معلومه اكيده يا خوتي، ما لازمش تغلوها ضدكم. نهبطوا جوستيفيكاتيف دو دوميسيل، ما كان له، هذه ما تصلحش باسكو تهضر عن اللي راهم عايشين في فرنسا حاليا، زايدين في الجزائر. مي من بعد نوضح لكم في فيديو واحد اخرى. مي ولكن الاغلبيه اللي فهمت في الفيديو اللي فات هذه ما كان له. ان سيرتيفيكا دو ريزيدونس يجوستيفيون بون convient de produire des documents d'époque tels que certificat de scolarité. هذه ثاني ديبوك، قالك ديبوك تسمى الوثائق القدم. هذو اتونسيون ان سيرتيفيكات تقدر تزيدهم بروسي فيربال دو ريميز دو سو كارني ديترونجي. هذو الوثائق للناس اللي عندهم، بصح هذا نقول لكم صراحه اللي عنده يقدر يزيدهم، اللي ما عندوش ما كان له يزيدهم. Demande de certificat de nationalité par l'intéressé ou par son représentant légal. هذه لا دوموند، دايرين دوموند. l'adresse précisée de l'intéressé، هنا لازم تعطي لهم l'adresse exact. دو فوتوغرافي ريسونت، لي فوتو تاعك كيما اللي نبدوهم حنا الباسبور، بان سهل عليك الامور، بان ما تقدرش تقرا هذو تسمعها. اون كوبي دو بياس اوفيسيال ديدونتيتي، لا كارت ديدونتيتي، دوكيمون فرونسي او ايترونجي، يا اما كارت ديدونتيتي الجيريان ولا كارت ديدونتيتي فرونسي. اشنو واش يقول لك او ايترونجي، معناتها اذا كان عندك لا كارت ديدونتيتي الجيريان لازم ديها عند تراديكتور ويرجع لك بالفرونسي باش تقدر تبعثها لهم، باسكو اذا كان درت لا فوتوكوبي اللي عندك يقراوها بالعربيه ما ياخذوهاش بعين الاعتبار. Les étrangers doivent être produits en original et en traduction originale par traducteur assermenté. اوتوماتيكمون الوثائق هذو كاع اذا كان للاسف شفت بلديات من الشرق ومن الغرب ما يعطيوهمش لي زاكت دو نيسونس هذو بالفرونسي، يعطيوها لهم بالعربيه، ولازم عليهم يروحوا عند دي تراديكتور مساكن ويخلصوا 60 ولا 100 الف باه يديرها له تراديكتور. ولكن احنا في منطقه الوسط، الجي، بومرداس، بويره، بجايه، ما كاش اشكال تروح لتما يعطيوها لك بالفرونسي، لا اشكال في هذا. المهم هذا هو الملف. اذا كان استوجبت هذا الملف يعني ما كاش فيها نقاش. بالك نعاود نصح، بالك يبلعطوكم بهذا كارت ديدونتيتي، باسبور، ماتريكاليزاسيون، ولا يقول لك سيرتيفيكات ناسيوناليتي، ولا دوكيمون ميليتير، يقول لك لا عندك باغ اكزومبل هذو خلاص هذو ما كان له واحده من هذو، لا لازم واحده من هذه، ولا لا دوزيام ولا لا تروزيام. الرابعه والخامسه اضافيه، ديوها معلومه من عندي. دونك هذو كاع تزيد كما قلت لكم تحوسوا على لا دوموند ناسيوناليتي، دوموند دو سيرتيفيكات ناسيوناليتي. تقدر دير اون روكيت تفهم فوالا انا عندي جدي عنده دوكري ولا عنده، ما كان لا تهضر على لونسيان كومباتون باسكو فهمتكم في الفيديو اللي فات. المهم تهضر على اساس انه عنده دوكري، ولا على اساس انه عنده ريكونيتيف، ولا اساس انه مسجل دون لو سيجيل كيما يقولوا ريجستر اوروبيان. دير ان دوموند، ولكن اذا كان عندك حصول الحق ما تسحقش لا دوموند من عندك لذا، باسكو كاين ان فورميلار. هذا دوموند، هذا هو الفورميلار اللي لازم يتعمر. تبدا ادريس، لا فيل، لو نون، لو بيي، لا دات نيسونس، جو مو سوي ماري اذا كان راك مزوج. تبدا هنا الاخر، هنا بار فيلياسيون اذا كان جد تاعك ماتيرنال وباترنال. ناتوراليزاسيون تكتب له النيميرو تاع الاخر، ولا تفهم لهم واش عندكم دوكيمون. عندك دوزيام بابي ثاني هاوليك لا فيلياسيون، جهه باترنال جهه ماترنال، شكون انت لازم تعطي لهم معلومات وتزيد تكتب وتسني. هذا هو الفورميلير اللي لازم تعمرو. تزيد انا جو بريفير من المستحب تزيدوا شهاده كما يقولوا رساله توضيحيه للقضيه وتفهم لهم. كاش نهار ان شاء الله ندير لكم ان موديل، ما نطولش، سي كيسيون طون باسكو لا شوي ديباسي، ما تجيبش معايا لو موديل، مي نديرها لكم بروشينمون. مي بازيو على الفورميلير هذا وبازيو على لا ليست هذه اللي قلت لكم عليها.
ديروا هذا الدوسي وين تبعثوها خاوتي؟ تبعثوا سيرفيس دو لا ناسيوناليتي دي فرونسي ني établir hors de France 30 rue du Château des Rentiers voilà 75 باري سود اكس 13. شكون اللي ما يبعثش السيرفيس هذا؟ اللي زاد في فرنسا، اللي زاد في فرنسا يبعث الى مصلحة الجنسية محل الازدياد تاعو، تسمى منطقة وين زاد يحوس على السيرفيس ناسيوناليتي، وين زاد قال زاد في ليون يحوس على السيرفيس ناسيوناليتي تاع ليون، زاد في باري يحوس سيرفيس كونسيرني بار لي باريزيان. المهم اما اللي زادوا خارج فرنسا سواء تونس سواء المغرب سواء الجزائر سواء اي دولة، فهذه هي المصلحة اللي مستكلفة بهم، ماشي مصلحة واحدة أخرى. ونتمنى انكم فهمتوا، بالك لا بلوبار على بالهم بهذا لا بروسيدور ويعرفوها، وبالك ثاني كاين واحد اخرين اللي ما عرفوهاش. دونك اللي يعرفها اني ست وضحتها وفهمت لكم بارابور كيف تلعبوا هنا، باسكو هنا اللي لازم تلعبوا. واللي ما يعرفهاش انا عطيت له نظره كيف يقدر يدير ناسيوناليتي، باسكو انا شفت ثاني كاين ناس كيف ينصبوا عليكم يدير لك دومون ناسيوناليتي وبعث لك واحد 5 و 6 سيرفيس تاع لا ناسيوناليتي هنا في فرنسا، ومن بعد من داك تلقى يقول لك نو سون با كونسيرني بار فوتر دوموند. هو الهدف تاعو يكتب لك واحد 10 رسائل لعده مصالح تاع الجنسيه جوست باه يقنعك بهم ويخلص عليهم، ولكن في الاساس كتب غير لهنا ما كان له. كاينه حاجه واحده اخرى حبيت نوضحها سي لوكازيون بويسك راني درت لا فيديو هذه. كاين الناس اللي داو الرفض. علاه داو الرفض؟ داو الرفض باسكو الوثائق اللي قدموهم عايليك نوليو تسمى نوليو الهضره اللي قلتها قبيله برك لعبوا باسكو كي شافوا هذا الارتيكل في بالهم تقدر تستعمل هذو واحده من هذو، ولكن للاسف لازم تستعمل ثلاثه. دونك كاين اللي كان عنده كارت ديدونتيتي باسبور في وقت فرنسا اي ماتريكالاسيون دو لانتيريسي بون كونسولير دو لانتيريسي دو سي بارون، كاين اللي عنده سيرتيفيكات ناسيونال بون دوكيمون ميليتير، داروا ان دوسي دزو سيرفيس هذا مدة بين 12 و 22 شهر، رجعوا لهم قال لهم لو سيرفيس ميليتير سي با ان كريتير بور اوبتونير لا ناسيوناليتي، وعطاو لهم الرفض وقالوا لهم لازم تروحوا لمصلحة وزارة العدالة باه ديروا ريكور، ولا لازم تروحوا للقضاء ولازم تحكموا على بريزونس دان افوكا، يكون هذا الافوكا كما يقولوا اسيرمونتي ولا يكون مسجل في اطار كما ان افوكا اغري بار ليتا فوالا فرونسيز. دونك انا واش نقول لكم بروشينمون نعطي لكم الحل بالنسبه للناس اللي داو الرفض، اللي ما لقاو اللي كيما يقولوا اللي داو الرفض وراهم حصلوا ما قدروا يروحوا للعداله دومون ايزون دوموندي ليد جوريديكسيونيل ما قدروش، ان افوكا 3000 اورو سي تري شير، داروا ريكور لا جوستيس عطاو لهم الرفض، وين يروحوا يقول لهم خلاص تروطار خلاص تروطار خلاص تروطار. دونك انا نعطي لكم الحل يا خاوتي با بروبليم، لا بروشين فيديو نعطي لكم الحل هذا. نتمنى انكم استفدتوا ودعوا لي بالخير معكم، وزيدوا في لي كومونتير تاعكم اسالوا، ما تبعثوليش في البريفي باسكو جو بو با ريبوندر سي دي سونتين شاك جور شاك ساعه يكتبوا لي الناس نروح نكتب لواحد يكون ديجا ميتني رساله دخلت ما قدرتش ميم لورديناتور تاعي تبلوكا من كثره الاسئله، ولذلك خليو كي ندير لا فيديو في الفيسبوك هذه من تحت نديروها على شكل نقاش، طرحوا المشاكل تاعكم، طرحوا النقاط اللي ما فهمتوهمش، طرحوا المعلومات اللي ما عطيتها لكمش باه توجهوني باه نعرف نمد لكم واش صحقوا، وانا ثاني نعاودكم على نوتر فيديو ونريبوندي لكم ونفهم لكم، وكونوا معايا ان شاء الله، وتبارك الله فيكم ويعطيكم الصحه. ميرسي.